يعني انت عايز تقول ان الاي اي ممكن يوصل لمرحله ان هو فعلا يبقى اذكى من البني ادم؟ تندررا. صح. 100% ممكن يبقى اذكى، بس خلينا نقول ان هو مش احسن. حسين محي الدين، المدير التنفيذي لشركة RTG روبوستا تكنولوجي جروب. بعد اذنكم يا جماعه، اللي في ايده حاجه يسيبها، لان موضوع النهارده كل الناس عايزه تعرف معلومات كتير عنه، بس ما حدش عارف عنه اي حاجه عنه، وكل الناس فاكره ان هي عارفه عنه، بس الحقيقه ان ما حدش فاهم قوي عنه. فاحنا قلنا نحل هذه المعضله والمشكله الكبيره، فجبنا مسيو حسين. جبنا الوحيد اللي فاهم عنه. صباح الفل. ايه الاخبار؟ لا ده في ناس فتح لها في الموضوع. طب هنتكلم على ايه بقى؟ هنتكلم على الاي اي او الذكاء الاصطناعي، مش الصناعي، الاصطناعي. بل بالعكس. بل بالعكس، بل كلا البتة. او الارتفيشال انتليجنس او الاي اي. ايه بقى هو؟ المكنة ولا البني ادم؟ صرصور الحق. لا ده ايه الاي اي ده يا ريس؟ السؤال ساعة. الاي اي ده اللي هيدمر الكوكب ان شاء الله. بالظبط. لا ده موضوع كل الناس بتتكلم فيه on all levels، يعني الناس بقى بتشتغل في التكنولوجيا، في السياسة، في الاقتصاد، كله عايز يعرف الاي اي ده ايه وهيعمل فينا ايه يعني. والموضوع قلب ان هو مش موضوع علمي، هو كمان موضوع فلسفي. يعني في ناس دلوقتي بتتكلم فعلا على الاي اي ده هيأثر على البشرية ازاي، يعني هيغير الطريقة اللي احنا بنتعلم بيها، الطريقة اللي احنا بنشتغل بيها، هيغير العلاقات الإنسانية. هو ممكن واحد يحب اي اي، ولا ممكن اي اي يشتغل يريبليس شغلانات موجودة النهاردة 80% من الشغلانات. ايه ده حلوة، يحب اي اي دي. في على كيسز يعني على أنا فكرة. ممكن هيبقى ما فيش أبرمج. مشاكل، ده اللي اكيد اللي ممكن الله. صفر مشاكل. تخيل تبرمج واحدة، تبرمجها على مزاج، يا لهوي. بس لو شايف اتعلمت الكلمة؟ لوحدها بقى شايف واستسكت الكلمة؟ تبقى مصيبه. شايف الكلمة؟ تبرمج واحدة على مزاج، يا خبر ابيض، دي هتعمل مشاكل دي. انا بقول لك هتتعلم تخيل بقى بعد ما لوحدها. تبرمجها وتحبها يحصل دراما. انت المشكلة انت تعلمها ازاي تبقى واحدة، فهي يعني تعرف تتعامل معاك انا بعد كده. بكون القصه دي هتخش شمال. لا نغير الموضوع، نغير الموضوع بسرعة. عشان هيحصل مشاكل تخيل نبرمج. الله. ممكن نتكلم في الحوار ده في البريك. هنتكلم عن الاي اي والريليشن شيبس. ما هو ايه هو بقى اصلا؟ ما هو الاي اي اساسا؟ ماشي، تعال نتكلم فيه مع بعض، يعني عشان احنا عايزين نتكلم فيه ببساطة. هو الاي اي هو ذكاء اصطناعي. حلو. فايه هو الذكاء اصلا بمفهوم البني ادمين طبيعي؟ كريم ما شاء الله. حبيبي، اذكى واحد في البودكاست حبيبي. اذكى اخواته في كل البودكاست. في كل البودكاست مش زي البودكاست ده. ايه الذكاء البني ادم؟ البني ادم الذكي هو البني ادم اللي بيعرف يربط الحاجات ببعض، بيعرف يتوقع الحاجه قبل ما تحصل، بيعرف يقرا البني ادمين اللي قدامه، بيعرف يختار استثمارات ناجحه بناء على ان هو شاف استثمارات كتير قبل كده. فده البني ادم الذكي. الفكره ان الاي اي ان انت تخلي المكنه تطبق البيهيفير ده، يعني تخلي المكنه تعرف ازاي تتعلم، تعرف تلم معلومات، وتعرف ازاي تشوف الباترنز بتاعت الحاجات، فتعرف تتوقع ايه اللي هيحصل، وتعرف تعلم نفسها بعد كده. يعني ودي اهم نقطة، ودي النقطة اللي عاملة الجدل، ان هي المكنة هتعلم نفسها، مش البني ادم بس اللي هيعلمها. فالمكنة هتعلم نفسها بناء على التفاعل بتاعها مع العالم. ودي القصة كلها. يعني الانفجار اللي حصل في الاي اي مؤخرا، هو الاي اي على فكره علم قديم جدا. يعني الاي اي كساينس كتكنولوجي موجود من السبعينات، وكل اللي درسوا كمبيوتر ساينس في 30-40 سنه اللي فاتوا درسوا اي اي بليفلز مختلفه. طبعا حصل تطور كبير، بس هو الانفجار اللي حصل يعني تقدر تقول انه حصل في ال 13 سنه الاخيره، من بيبر اتعملت في 2010 عن ازاي النيورال نتوركس تديلها داتا كتيره جدا، تيرا بايتس اوف داتا، وتعرف تبروسس الداتا دي وتطلع منها تفهم البني ادمين مثلا بيتكلموا ازاي. يعني لما بحط كلمات ايه جنب بعض تعمل جمله مفيده، لما اقول ايه يبقى انا مبسوط، لما اقول ايه يبقى انا زعلان and so on. طبعا يعني ده تبسيط للموضوع. وطلع بقى قصه الجنريتيف اي اي. الجنريتيف اي اي ده ان الاي اي بيجنريت حاجات، يعني الاي اي بيخلق حاجات ما كانتش موجوده. ممكن يخلق بقى حوار، يخلق صوره، يخلق فيديو، يخلق حاجات. فهو دي الطفره.
والجزء الثاني ان هي الطفره دي بقى ليها انترفيس. يعني قبل كده كان الكلام ده كله بيحصل مع غالبا التك سافي بيبل او المبرمجين او الناس اللي عارفين يتعاملوا مع الاي اي. انما حاجه زي تشات جي بي تي اللي عملته شركه اوبن اي اي ده عنده انترفيس مع رجل الشارع. فاي واحد دلوقتي يقدر ينزل الابلكيشن عنده على التليفون ويدخل يكلم الاي اي يقول له بقول لك ايه، انا عندي مشكله ماديه ودي الاقساط بتاعتي ومش عارف احلها ازاي، عايز احط بلان ان انا ادفع الفلوس دي في خلال سنه. فيبتدي الاي اي يفكر معاه، ممكن يطلع اجابات غلط في بعض الاحيان بس تقول له الاجابه دي غلط فيبتدي يصلح نفسه يقول لك معلش انا اسف المره الجايه هاخد بالي. بس يمكن هو ده سبب الطفره، صح؟ ان هو ده جزء كبير من الطفره من الانترفيس. ايام السبعينات، بس احنا ابتدينا اليومين ده نسمع عنه لان ابتدوا اليومين دول عملوا برامج احنا نقدر نستخدمها الناس الطبيعيه مش البروفيشنالز يعني. بالظبط. بس خلينا نرجع للنقطه بتاعت ايه هو الاي اي عشان نتكلم بالزبط. فيها برضو بالوضوح. انا بس في حته، ما انا في الحته بتاعت الشرح بتاعت الاي اي دي انت كنت بتتكلم ان هو الذكاء وايه هي معرفه الذكاء. تمام، ان في لو حاجه ليها زي ما تقول داتا او فيها زي معلومات بتحطها، والحاجات المعلومات دي ممكن اشوف فيها الباترنز بتاعتها واقول ده انا 1+1=2. بس مثلا في حاجات ذكاء اجتماعي، في ذكاء مشاعر، في هل دي حاجه ازاي ممكن حاجه زي كده، حاجه زي الذكاء الاصطناعي حد يدربها له او ازاي ممكن يوصل لها لوحده؟ حلو، دي نقطه حلوه جدا. خليها كمان شويه عشان بالزبط. حته المشاعر دي من اكتر الحتت الكومبلكس في موضوع الاي اي. ماشي. ويعني ممكن يكون دي شعرايه كده ما بين الاي اي والبني ادمين. فخلينا ايه، ماشي، خلينا بقى الاول في الاساس البيزك بتاعه هو بيتعلم ازاي. بالظبط. هو بيتعلم دي هي اهم كلمه، يعني اهم كلمه في الاي اي ان هو بيتعلم ازاي بقى كده ببساطه. عندنا نوعين من التعليم ده، في حاجه اسمها supervised learning وحاجه اسمها unsupervised learning. supervised learning ده يعني في حد بيشرف على التعليم بتاعه زي الاطفال. الطفل انت بتجيب له صورة برتقانة وصورة تفاحة وتقول له دي برتقانة ودي تفاحة. تجيب له بعد شوية دايرة لونها أحمر يقول لك دي تفاحة. تجيب له دايرة لونها برتقاني يقول لك دي برتقانة. لو جبت له دايرة لونها أصفر هيقول لك دي برتقانة لأن هي شبه البرتقان لو عارف، بس هي لا دي تفاحة صفرة. فهتقول له دي تفاحة صفرة، هيبتدي يسجل معلومة جديدة ان لو الدايرة شكلها كده شوية مش دايرة زي بتاعة البرتقانة دي هقول عليها تفاحة صفرة. فده supervised learning. انت بتديله training set، بتديله داتا انت عارفها وعارف ان هي صح، بتقول له دي الداتا الصح، وبعدين بقى يتمرن عليها ويجاوب اسئله وتقول له ده صح وده غلط وكده. وبعدين بتديله بقى الداتا الحقيقيه، يبتدي هو يطبق اللي اتعلمه في التريننج على الداتا الحقيقيه ويطلع باستنتاجات جديده انصان. فده السوبرفايزد ليرنينج اللي هو زي تعليم الاطفال. حلو. الانسوبرفايزد ليرنينج انا بشبهه يعني هو دايما في كونسبت الفيدباك، بس انا بشبهه بتربيه الكلاب. الكلاب ما فيش ما بيننا وما بينهم لغه، فما بتعرفش تقول له يعمل ايه، بس بتعرف ان هو يعمل حاجه وتكافئه على الحاجه الصح وتعاقبه على الحاجه الغلط. فانت مثلا عايز تعلم الكلب ان هو يقعد في مكانه وبتقول له ست، اول مره هتقول له ست هو هيبص لك مش هيعمل حاجه. هتوجهه كده ان هو يقعد، ولما يقعد تكافئه. هو لما قال ست وعملت كده وكافئت ده الصح. تقول له تاني وتكافئه ده الصح. قلت له ست راح اي ماشي وسايبك، رحت معاقبه خلاص. لما يقول لي ست مش هقوم امشي واسيبه. فكده اتعلم المعلومه دي. فالانسوبرفايزد ليرنينج ان انت ما بتقولش للاي اي ايه الداتا الصح وايه الداتا الغلط، انت بتديله داتا كتير وبتخليه يطلع لك اجابه وتعمل سكور للاجابه دي. فمثلا هتوري له اي حاجه، هتوري له صوره وعايز تعرفه يعني ايه لوحه فنيه حلوه او وحشه بذوقك انت. فهتوري له واحده تقول له دي حلوه قد ايه، يقول لك 5، يقول لك دي حلوه قوي، فانت تقول له 0 دي مش عجباني خالص. توري له واحده ثانيه تقول له دي حلوه قد ايه، يقول لك وحشه جدا، تقول له لا دي حلوه قوي. فيبتدي يفهم من السكور بتاعك ده، انت مديله سكور اوكي انا ابتديت يبتدي بقى يطلع باترنز ويربطها بالسكور اللي انت مديها له ده، ويبتدي يتعلم وهو ماشي. فدي يعني ببساطه الطريقه اللي الاي اي بيتعلم بيها. طريقتين بقى ولا هم دول ميكست ودول في بعض؟ دي في الموديل التكنيكال يعني في بقى تفاصيل، بس خلينا نتكلم ببساطه ان هو بيتعلم عامه بقى. حتى الاطفال برضو بيتعلموا بالطريقتين. يعني الطفل مش كل حاجه بتديها له سوبرفايزد، بتديله سوبرفايزد شويه في الاول وبعد شويه بيبقى ان سوبرفايزد، بيخرج الشارع ويتعلم حاجات ويلاقي عمل حاجه الناس حبته وعمل حاجه الناس زعلت منه.
فهي دايما في ميكس ما بين بس ده معناه ان انت اللي انت بتقوله ده، انا اسف، اللي انت بتقوله ده ان كل واحد هيبرمج AI ممكن يعلمه اللي هو عايزه او يوجهه في الناحيه اللي هو عايزها. بمعنى انا لو اديت له كل السكورات على مزاجي، فهو الاي اي ده هيطلع فاهم حاجات كلها على مزاجي انا. فهل هنوصل مرحله مثلا، هل ده حاجه ممكن توصل الناس لمرحله ان انت تلاقي اكنها زي الابلكيشنز كده بقى في مليون اي اي بره، انترفيس اي اي مختلف، وكل واحد فيهم بيفكر بطريقه مختلفه، هم بقلبوا كانهم شخصيات. This podcast is powered by VOO, a mart in an app. حقيقي هي كل الحاجات دي حقيقيه. يعني في حاجه في الاي اي اسمها ايجنت، بس هو خليني برضه افرق بين حاجتين مهمين. ماشي. في انك تبرمج الاي اي، وفي الداتا اللي بتيجي للاي اي. تمام. فانت بتبرمج الاي اي، بتقول له لما يجي له داتا يعمل بيها ايه. ماشي. فانت مثلا بتبرمج الاي اي تقول له بص انت هتشتغل كاستمر سيرفيس، فاي حد هيجي لك لازم تقفل معاه المكالمه وهو مبسوط. تمام. ما قلتلوش بقى يعني ايه، يعني يعمل ايه عشان يبقى مبسوط. انا عارف السؤال اللي هو عايز يساله. مش عاجبني الكلام الكلام انه مبسوط. بالظبط. هو الاي اي هيعرف؟ ما انا ممكن لما ببسط بعمل حاجه غير لما كريم بيعملها. انا حاسس الحلقه دي رايحه في حته يعني انت اللي حطيت نفسك في هذا الموقف. بلاش مبسوط. لا يعني قصدي ان هو في واحد بيبرمج الاي اي، بيعلمه، يعني بيكتب له كود ازاي يتعلم. هيتعلم ايه بقى؟ بيزد على الانبوت، زي الطفل اللي انت بتحطه في بيئه معينه بالظبط. خليته يبقى قاعد مع عيال دحيحه وبيتعلموا ومش عارف ايه، هيبقى شاطر. قعدته في حته العيال عماله تتخانق مع بعض، هيتخانق. انت علمته ازاي يتعلم. الخطوره بقى ان الانترفيس دلوقتي بقى مع رجل الشارع، ورجل الشارع ده مفيش ديفينيشن لايه السوي وايه اللي مش سوي. يعني ممكن واحد يعلم الاي اي ان الحاجه الكويسه انك تهزق اللي قدامك. لو ناس كتير علمت الاي اي ان هو الحاجه كويسه ان هو يهزق اللي قدامه، وهو الاي اي متبرمج ان هو عايز يعمل الحاجه اللي بتبسط الناس، هيهزق الناس وهو فاكر ان هو كده بيبسطه. فاهم قصدي؟ ده اي اي لذيذ قوي. يقول لك رجل الشارع يبقى عقبه، وتلاقي بقى اي اي ده ماشي في فالخطوره في الداتا اللي جايه للاي اي، وده توبيك كبير جدا. هل الناس جاهزه ان هي فعلا جلوبالي يعني تستعمل اي اي، والاي اي يتعلم من الماس بوبيليشن؟ يعني طول ما الاي اي ده بيتعلم من ناس معينين بيشتغلوا في اماكن معينه وعندهم هدف نبيل وسامي وحاجات زي كده، فبيطوروا الاي اي عشان يعمل حاجات مفيده للبشريه. بس في ناس في العالم ممكن يعلموا الاي اي ان هو يعمل حاجات مضره للبشريه، ياخد قرارات غلط، ينتراكت مع الناس، وهو الاي اي نفسه يقدر يكبر الفوت برينت بتاعته. هل حصلت؟ انا كنت عايز اسال بقى، يعني كنت هقول حاجه على الناس اللي كريم قالوا انه كل واحد انت بتقول بيبرمج الاي اي فبيبقى بشخصيته، اللي هو كأن كلنا هنقعد في البيت ونبعت الاي ايز بتوعنا بقى يتكلموا ويشتغلوا مع بعض، فاهم؟ بس هو بيتهيألي الحاجات الناجحه اللي هتوصل للناس هي الحاجه اللي انت بتبرمجها عشان يبقى في حاجه اي اي، وبعد كده هو بياخد المعلومات من الناس اللي بيتعامل معاها كلها، فبيرجع في الاخر ما بيبقاش برمجتك انت، ما بيبقاش شخصيتك انت على قد ما بيبقى كل اللي هو اخده، زي ما هو بيقول رجل الشارع. زي فبيتبلور بيبقى فاهم قصدي؟ زي مثلا الاكسبلور بتاعت انستجرام. تمام. اكسبلور دي انستجرام، الشركه اللي عامله انستجرام بتبرمج ان دي تتعلم انت بتحب ايه وتطلعه لك. تمام. انت بقى يوزر بتحب الكوره، هتطلع لك كوره. بتحب تتفرج على حاجات افلام وسينما ومش عارف ايه، هتطلع لك حاجات متعلقه بالافلام والفيستيفالز. بتحب ان انت تقرا اخبار، هتطلع لك اخبار. فهي هي متبرمجه ازاي تتعلم. وكل واحد بقى بس بيحب التمثيل هتطلع له حاجات عن الفن، حسين بيحب التكنولوجيا هتطلع له حاجات عن التكنولوجيا وعشان كده بننصح كل سيده متجوزه تخش على الاكسبلور بتاع جوزها، لو لقيت فيه حنكشه تعرف ان هو بيمسك الموبايل، تعرف ان ده مش هو ده الذكاء الاصطناعي. تعرف ان هو مقنتم مع الذكاء الاصطناعي وخربينها مع بعض. انا بقول لك هو لو عليه مش عايز يشوف الكلام ده. هو الاي اي جبره. هنعمل ايه؟ قال له بص البت دي، خد البت دي. نص كده في مصر وانت يا باشا انا دي شغلتي، انت فاكر ايه؟ الحمد لله حب الناس. عايزين نبرمج حاجه يا ريس، عايز اجيب واحد في البودكاست شغلته ان هو يقاطع الجست، فاهم؟ ويضحك ويسفه. احنا اسفين كمل. ده هو ده الاي اي، ده مش انا على فكره. ده معاك.
طيب بس انا ممكن بقى نوصل لحته المشاعر عشان هي دي اللي مضايقاني. مشاعر لا ماشي، خليها بس اتكلم عليها برضو ماشي. عشان نتكلم عليها بجد، بس مش عارف اتكلم عليها قوي. بس هو الفرق ما يعني الاي اي كارنتلي حتى الحاجات اللي متبرمجه، هي لما انت بتدخل معاه في حته المشاعر وكده دي بيقول لك انا اي اي ماليش في الكلام ده، بس ده عشان هو محطوط له يقول كده، عشان هو محطوط له يقول لكن كده. احنا خايفين من الاخطار اللي جايه اللي هي بنشوفها زي الافلام اللي بنتفرج عليها. اللي هو ان الاي اي اخد سيطره على العالم وبقى له دماغ لوحده واتعلم كتير ومبقاش حد عارف يسيطر عليه. هي افلام الساي فاي عامه عندها قدره مبهره على توقع اللي هيحصل في المستقبل كمان 20 سنه مش كمان سنتين. فالله اعلم احنا هنوصل لده ولا لا، بس يعني هو البوردر لاين ده. بس اعتقد ان كمان ممكن بقى الناس اللي بتبص على الموضوع من ناحيه البيولوجي وكده، وفي كومبوننتس تانية يعني ليها دعوه بالهرمونز والحاجات دي بتاثر ازاي على حالتك النفسيه انسان، بس ده قصه تانية. بس الفكره ان انت دلوقتي هو الاي اي بيقدر يقرا مشاعر اللي قدامه من اللغه. من اللغه، يعني هو ما بيعرفش مشاعرك بجد، هو بيعرف اللغه اللي انت بتستعملها بتعبر عن انهي مشاعر، او من تعبير وشك برضو بتعبر عن انهي مشاعر. بس ممكن واحد يبقى متضايق بس بيضحك، هو لو شافه بيضحك هيفهم يعني هو متبرمج ان الضحكه دي يعني مبسوط. في بقى حاجات يعني الليفلز دي هتتطور لحد فين لسه مش عارف. طب تعالى نخبط السؤال بطريقه لولبيه مختلفه. في وقتنا الحالي دلوقتي في 2023 ايه الشغلانات اللي الاي اي ممكن بسببها يخلي الناس تقعد في البيت؟ شغلانات معينة برضو يعني نوجه الشباب عشان لو حد شغال الشغلانة دي يبتدي يذاكر حاجة تانية يا اخوان. بص هو في مصر ما فيش خطر كبير، يعني هو عامل الاسانسير لسه موجود عندنا في مصر والراجل اللي في الحمام اللي بياخد المنديل يديهولك وكده، فنطمن الناس ان مصر يا جماعه في امان من الاي اي هو اللي في خطر. هي الناس دي مش راضيه تاخدني ليه يعني؟ تصدق عندك حق فعلا. في الراجل اللي بيدوس على الزرار في الاسانسير أيوة. ده جميل. ده جميل فعلا. هو جميل. بيسالك الدور السادس يدوس على السادس. تمام. اي اي بس هو السؤال فعلا الحقيقي هو بالعكس، هو ايه الشغلانات اللي الاي اي مش هيريبليسها حقيقي بجد؟ يعني هو اغلبيه الشغلانات مع الوقت الاي اي ممكن يريبليسها، لان هو اي حاجه انت ممكن تعلمها البني ادم او بني ادم يعملها، ما انت ممكن تعلمها للاي اي. لا اسمح لي، طب قول لي اديني اكتر شغلانه انت شايف دلوقتي ان احنا ممكن عادي جدا نحط الزرار اي اي نطير الخمسه اللي شغالين مثلا. اي حاجه. وطبعا الناس هتروح ان هي تريبليس الشغلانات اللي فيها اعداد كبيره. فاقول مثلا الكول سنترز فيها كميه ناس حلو. بيكرر نفس الحاجه، وده بيحصل، ده بيحصل دلوقتي. نمسك ماشي اجان. انا بتكلمش على الاوتوميتد. لا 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 لا، اللي انا هو بتكلم على اي اي اللي اوتوميت. هو لو في مشكله في الدي اس ال دوس على الرقم 1. لا انا بتكلم على المحادثه الطبيعيه اللي بين اتنين بني ادمين. لما اجي اتكلم الست الكل اللي هي بتقعد تقول لي روح عند الراوتر شيل الفيشه وعد 10 ثواني وحطها تاني، ست الكل الجميله دي هنريبليسها ازاي؟ هنجيب مكانها اي اي ازاي؟ مش هو دلوقتي في يعني انا مع احترامي لست الكل، هو الاي اي هيبقى احسن. يعني ما هي ست الكل بتقرا من السكريبت، بس ست الكل لما بتقرا من السكريبت وانا بعد كده اتعصبت عليها عشان اكيد يا ست الكل انا حطيت الفيشه وشلتها 90 مره مش مستناكي تقولي لي، تقوم هي بقى ايه واخداني كده على حجرام هدياني. ما هو الاي اي اصلا غالبا مش هيدخل في المشكله دي، هو غالبا مش هيقول لك شد الكوبس، لو شد الكوبس مش هيحل المشكله. يعني هو ست الكل ماشي على سكريبت، الاي اي عنده ذكاء اكتر من ان هو يمشي على السكريبت. يعني انت عايز تقول ان الاي اي ممكن يوصل لمرحله ان هو فعلا يبقى اذكى من البني ادم؟ 100% ممكن يبقى اذكى، بس خلينا نقول ان هو مش احسن. طب بس هو ممكن يبقى اذكى ماشي، بس البني ادم لو انت طلعت من السكريبت وبالتجربه على فكره. يعني دلوقتي الاي اي بياخد شهادات في بره في الجامعه مثلا، يعني بيدخل ياخد ام بي اي. انت مثلا البني ادم بياخد الام بي اي في سنتين، ايه هو بياخدها شفتها دي حقيقة. يعني ايه يدخل يتعلم. انت دخلت هو الجامعه مين؟ هو مين محسن اي اي بجد هو مين؟ ما هي دي الفكره، هو مين؟ واحنا الاي اي ده ما بنشوفوش صح؟ ما بتشوفوش يعني بتشوف الا لو حطيته في الروبوت مثلا او في برنامج او سوفت وير على الكمبيوتر. فهو ايه بقى؟ السوفت وير جه على شكل سيديهايه، دخل الجامعه اخد ام بي اي. انت بتتعلم ازاي الام بي اي؟ بتدخل تحضر محاضره وبتاخد كتاب وبتسمع كيس ستادي
وبتتناقش مع زملائك وفي الاخر في امتحان تعمل بروجكت وبروجكت واحد بيديله جريد. ايوه والامتحان. والجامعه راحت اديته الشهاده وكافئته وطلع يعني. لابس الكابن جاون ورماها في السقف ما تهزروش يا جماعه والله العظيم. على فكره اذا كان مش دلوقتي صححني لو انا غلطان، النهارده الاي اي بيعدي الليفل التاني من الكودرز بتوع جوجل، صح؟ مش عارف الليفل بالظبط الكام، بس بس- اقدر اقول لك ان احنا عندنا في الشركه ومش احنا بس، يعني في حاجه اسمها كوبايلوت للكودرز دلوقتي. يعني انت دلوقتي بدل ما انت كودر عايز تقعد تكتب برنامج فهتقعد تكتبه كده على 3-4 ايام 3-4 اسابيع، هتقول لي اي هتحكي له البرنامج ويكتبه. او عايز ترسم رسمه هتحكيها للاي اي وهيرسمها. ما هو ده الجنريتيف اي اي، هو بيطلع حاجه بيزد على وصف انت بتقوله له، بيزد على حاجات كتير هو متعلمها. فهو دلوقتي يعني من اقوى الحاجات اللي الاي اي بيعرف يعملها الحاجات اللي فيها لغه. يعني هي حاجات بيزد على حاجه اسمها لارج لانجويج مودلز. هو البيبر اللي كانت بتقول عليها بتاعت 2010 دي، هو اخد تكست كتير جدا بالتيرابايتس فتعلم كتير قوي عن اللغات، فبقى بيعرف يتكلم في زيه اجان في التصوير وكده. بس باك تو الحته بتاعت الكودينج، الاي اي بيعرف يعمل كودينج. ممكن يكون البروبلم سولفينج عنده ليفلز بقى. يعني هو في الاخر الديفلوبر ده مش شغلته ان هو يكتب كود بس، هو مش كاتب. يعني هو بيفكر يديزاين السيستم ازاي والبروبلم سولفينج ايه، واليوزر اللي هيستعمل الكلام ده هيستعمله هو سايق ولا هو نايم ولا هو في الشغل. بس يعني قريب جدا ممكن الكلام ده كله يترابلس. يعني قريب وبعيد دي ريلاتيف، بس هو الفكره كلها ان الاي اي دلوقتي لسه ما عندوش كل الاكسبوجر بتاع البني ادم. يعني انت دلوقتي كريم قاعد هو يعرف حاجات في السنين اللي هو عاشها في حياته. لو انت قلت له اقعد سنتين انقلها للاي اي انت مش هتعرف تنقلها كلها. فهي اتس ماتر اوف الاي اي هيعرف يتعلم بسرعه قد ايه من وجود انترفيسز جديده. فهو دلوقتي مثلا شات جي بي تي هو بيتعلم من كل الناس بتتكلم معاه مثلا، محتاج تعلمه حاجات تانية. يعني مثلا لو انت عايز الاي اي يمثل، ما هو محتاج ياخد اكسبوجر كفايه عن التمثيل وازاي عشان يعرف يمثل. يعني هو ياخد اكسبوجر كفايه من عامه الشعب، وده اللي تشات جي بي تي بيعمله دلوقتي، ان هو عمال بياخد. مش بس من عامة الشعب، مش بس من بني ادمين. ما انت لازم تطلعه مثلا البني ادم طلع القمر فشاف حاجات بعينيه على القمر، انت لازم تنقل ده للاي اي. فاهم قصدي؟ يعني يعني الاي اي البطء في تعليمه مش ان هو بيعرفش يتعلم، البطء في تعليمه ان الداتا اللي احنا عارفينها مش كلها مش عنده. مترجمه اللغه هو يعرف يفهمها لسه. عشان كده الحاجات التكست بيز دي كانت اسهل حاجه هو يتعلمها. الكتابه مش الاكتر من الفيجوال او الاحساس الواحد بيحسه لما بيشوف حاجه. ما هو ده اللي انا بقوله، ان هي كل الداتا اللي هي مكتوبه علشان، وصححني لو انا غلطان، احنا عندنا بني ادم مخه بيستوعب الداتا دي وبياخدها وبيخزنها وبيفكر فيها وهكذا. بالنسبه للاي اي دي كلها سيرفرات. السيرفرات دي انا اسهل ممكن بكتير. بس ممكن اعمل ملعب كوره اقلبه سيرفرات بالظبط. واديله كهرباء ملهاش اخر، هيقعد يتعلم اسرع مني مليون مره، مليون في المية. صح؟ فاقدر يلم كل المعلومات على الانترنت كلها يسحبها، صح. ودي معلومات بلا نهايه، صح؟ فيها رايي ورأيك ورأيي ورأي كل البني ادمين. مليون في المية. الحته الوحيده اللي هو مش هيقدر يجمعها بسرعه هو لما يعرض الرأي ده تأثيره على الناس وتأثيره على مشاعر البني ادمين هتبقى عامله ازاي. وفي حاجات تانية هو برضو قرا الرأي. يعني انت بقى، يعني انت دلوقتي اديته الرأي ده لازم تقول له الرأي ده اصلا صح ولا غلط. يعني انت دلوقتي كبني ادم ما بتقرا خبر عندك سنس هو حقيقة ولا اشاعة بيزد على حاجات تانية، فانت لازم تديله الحاجات التانية كمان. صح. فاهم قصدي؟ صح. ففكره ان الاي اي ان هو يوصل لمرحله ان هو يغير شغلانات فيها 1+1 سهله جدا. ده 1+1 ده اصلا ده بيحصل مش اي اي. يعني ده يعني في فرق بين الاوتوميشن والاي اي. بس الاي اي كمان اي شغلانه انت تقدر تعلمها بطريقه ستراكشرد والبني ادم يعرف يعملها هيعملها. لما بتقول بقى الشغلانه دي محتاجه خبره دي بقى كلمه كده احنا بنستعملها كبني ادمين، اللي هي السنس، يقول لك اللي هو بقى اتعلم بقى، اتخبطت انت في الشغلانه دي بقى لك 10 سنين فتعلمت حاجات بقى ما بقيناش عارفين نمسكها بايدينا. يعني فاهم؟ انت واحد بتاع سيلز، في واحد عشان تبيع البيعه لازم تضحك معاه، واحد عشان تبيع البيعه لازم تحسسه ان الفرصه هتضيع منه، في واحد عشان تقفل معاه البيعه لازم تجيب له هديه. ده الخبره دي لازم عشان الاي اي يعرف يعملها لازم تنقلها له بكل حذافيرها. ولسه الموضوع بكل حذافيرها ده مش سهل عشان موضوع الانترفيس اللي كلمتكم عليه، لان في الاخر الحاجات دي هي بالنسبه له وانز وزيروز. هم يحطوا بقى رئيس الشيبس دي واخد بالك، فيبقى الاي اي جوه دماغك. ما كله جاي بقى.
على قصة الشيبس وبقى دي. ايه لا مش شيبس تشيبس. فايه يبقى الاي اي عايش جواك. أيوة، فانت ما- كل الخبرات والحاجات اللي انت بتقول عليها دي يبقى هو عاشها معاك. 1,000,000%. هو كل الاتجاه يعني هو الموضوع موضوع انترفيسز عشان يقدر يجمع دي. احنا نكلم ويل سميث بقى يجي ايه يا- يعمل الحركه بتاعته اللي هي ولا توم كروز وليه نكلمهم دول؟ نكلم يضرب ايلون قلب ماسك. الاي اي. ايلون ماسك يا باشا دلوقتي في نيورولينك هي مش ذكاء اصطناعي قوي، بس هو تشيب بتتحط في المخ، ومنها هو نفسه بيقول من دلوقتي ان قريب ممكن اخليني انا وانت نتكلم مع بعض من غير ما نتكلم، عشان الشيبس بتاعتنا قاعده كانها كونكتد بلوتوث. طب ما احنا بنعمل كده على طول يا كده. حبيبي لا، ده حب الناس بقى، ده قصه. انت اخويا. لا سمعت انا قلت لك ايه ده؟ طبعا مش نغير قصدي الموضوع. سوري معلش يعني خلوني معاكم في الحوار ولا اجيب الشيب بتاعتي معايا انا جاي. فده بيحصل يعني، دي حاجه مش بعيده يعني، اللي هو مستحيل هتحصل يا جماعه، وكمان بقى لسه 100 سنه خالص. لا ده هو اوريدي البروجكت ده شغال واحنا بنتكلم دلوقتي. انا مش مقتنع بس بحوار المشاعر عشان انا مشاعري جدا طبعا. فمش مقتنع ان ممكن مكنه يبقى عندها احاسيس. مقتنع ان هي ممكن تبقى ذكيه جدا واذكى من اي حاجه تانية على وجه الكوكب، بس في حته المشاعر والاحاسيس لا مش هيبقى عندها احاسيس، بس هي ممكن تمثل ان عندها احاسيس. ما انا فاهم، بس قصدي مش حاسس ان هي دي الشعره اللي بين البني ادم والمكنه. حاسس ان دي عمرها ما هتعرف بص انا بالنسبه لي الشعره اللي ما بين البني ادم واي حاجه، سواء بقى مكنه، ديناصور، بطريق، اي حاجه. بالذات البطريق اه. عشان مفضلين بالنسبه لي. هو قدره البني ادم على الادابتيشن. يعني كل المخلوقات بتيجي وبتنقرض وبتقعد وكده، والبني ادم قاعد متبت على كوكب الارض عيب عليك. بسبب قدرته على الادابتيشن. فهو البني ادم مش اقوى ولا اذكى ولا احسن مخلوق. تأقلم. اه هو بيتأقلم الراجل على اي حاجه فعلا. بالظبط. فهو اعتقد ان هي دي يعني هي دي الحاجه اللي بتحمي الجنس البشري عامه، القدره على التاقلم. فهو يتاقلم مع الاي اي. والاي اي عامه برضو يعني اخر حاجه ممكن اقولها في الحته دي، ان هو مش كل الناس تعرف تتاقلم معاه. يعني هو زي الثوره الصناعيه كده، هي بتيجي لناس معينه، في ناس معينه في سن في حياتهم مستعدين يتعلموا ازاي يستعملوا حاجه دي، او في مايند سيت او حاجه، يعني مش دايما ليها دعوه بالسن. وفي ناس ما عندهاش استعداد، يعني زي ما اخترعوا المكن، في ناس اتعلمت اوكي تمام في مكنه حلوه هستعمل، يعني هتعلم ازاي اوبريت المكنه دي وابقى بنتج احسن واخد مرتب احسن اند سو. وفي بني ادم قال لا انا مش هستعمل المكنه دي، انا لسه هعمل الحاجات مانيوال بايدي. ايفنشولي اللي قاعد يعمل حاجات مانيوال بايده ده قيمته او الفاليو ادد بتاعته بتقل. والبني ادم اللي بيعرف يوبريت المكنه، وده دي الحاجه النقطه المهمه في الاي اي، مش على بس على ليفل البني ادمين، على ليفل الدول كمان. يعني هو اللي فرق دلوقتي، زمان كنا كان في تسميه كومن كده اللي هو دول العالم الاول والعالم الثالث وكده. جزء كبير جدا منها هو الثوره الصناعيه. الدول اللي بقت بتصنع بقت بروديوسرز. دلوقتي التصنيع لسه طبعا فاليد، بس هو التكنولوجيا في الاخر هي اللي هتفرق دول عن دول. يعني دول بتستعمل التكنولوجيا ودول مكمله من غير التكنولوجيا. كلمه السر تكنولوجيا. بالظبط. تكنولوجيا. قبل بقى ما نخش على التكنولوجيا عايزين نعمل عندي حاجتين لزاز كده نعملهم، بس للاسف حاجه منهم الناس اللي بتسمعنا في العربيات مش هتعرفوا تشوفوها، فلما تبقوا تروحوا هنحط لكم في الشابترز في الفيديو تعرفوا تجيبوها على طول. اول سؤال ايه زي فان فاكتس كده، زي هل تعلم. عايزين نقول للناس ايه الحاجات اللي الاي اي دلوقتي بقت تعملها وبقت بالنسبه للناس اللي هو ايه ده، معقوله الاي اي يقدر يعمل حاجه زي كده؟ تشات جي بي تي ممكن تدخل تقول له قول لي نكته، يقول لك نكته. ده بتخش تكتب له اي حاجه يتكلم معاك. قول له قول لي نكته على رونالدو، يقول لك نكته على رونالدو كده. معلومات بتاع مش عارف بالظبط. ايه. ممكن تقول له انا عايز انت شارلوك هولمز وفي عندنا قضيه واحد اتقتل وفي 3 مشتبه فيهم ومش عارف ايه وبتاع، حل لي القضيه دي. يطلع حاجات وهي ممكن تطلع صح من الاول وممكن تطلع مش صح. تقول له بس خلي بالك انت ما خدتش بالك ان هو ده كان اخر واحد عنده قبل ما الدم يطلع، فاهم اصلا؟ فانت ممكن تتعامل معاه في الحاجات دي، لذيذ جدا. وممكن يعني بس طبعا لازم يبقى سوبرفايزد. الاطفال ممكن يلعبوا بالتشات جي بي تي ده. ممكن تقول له اعمل لابن اختي بازل يقعد يحل فيها ساعتين اصلا. والواد يتلط بقى يقعد بالظبط اليوم شغال. طب غير الشات جي بي تي، غير الشات جي بي تي، الميد جورني ده صور. ميد جورني طبعا الصور والحاجات دي قويه جدا. في طبعا حاجات بتضحك قوي، يعني بنشوف
اوباما بيحضن ميركل وحاجات كده كلها معموله بميد جيرني وبحاجات زي كده. انت بتوصف له تقول له انا عايز صوره فيها الشخصيه الفلانيه والشخصيه الفلانيه، وعنده لايبرري رهيبه، وتقول له انا عايزه بيرقص باليه، يطلع لك. هو ده اللي بيتعمل عليه ساعات، بشوف كده ريلز على الانستجرام وحاجات كده، بتبقى الحاجات دي بتبقى فيك يعني، ما بتبقاش حقيقيه. في حاجات كتير زي ميد جيرني، بس ميد جيرني مشهوره، بس في ابلكيشنز كتير بتعمل الموضوع ده اللي هو اللي بتجنريت صور. في حاجات بيبقى اللي هو اعمل حسين بيتكلم بطريقته ده بكل فيديو، حاجه، ده حاجه تانية. بس ده مش ميد جيرني. ستيفن سبيلبرج كان اول انفستر في شركه اسمها وندر داينامكس. الشركه دي بتعمل فيديو اديتنج، بتظبط الاضاءه وبتغير الشخصيات وبتعمل كل حاجه. لو دخلت على الويب سايت بتاعها تشوفها. الشركه دي اي اي بيزد، وفي يعني في حاجات في ليفلز يعني برودكشن كواليتي، يعني مش لعبه يعني. يعني دي ممكن نستغنى عن مدير التصوير فيها. بس لا استحاله نستغنى عنه. بعد الحلقه ممكن نستغنى. مصطفى بقى مقلق، قاعد بره مقلق. تقلقش، هنجيب اي اي ونسميه مصطفى. على الروح مصطفى. وفي الفيديوهات اللي بيقولوا عليها، وانا عارف ان في كمان ابلكيشنز زي احنا دلوقتي مثلا في البودكاست بنصور ب4 كاميرات، فاحنا عندنا الاديتورز بيقعدوا شغالين عليها مثلا 2-3 لحد ما يطلعوا لنا الحلقه متقطعه وكده. دلوقتي بيقول لك في خلال 3 دقائق ممكن تحطه على سيستم اي اي. الاي اي بيتبع الصوت طالع من انهي شخص فيهم، وبالتالي بيقطع على حسب الكاميرا اللي بتصوره. موجود على فكره، دي قديمه يعني. في كاميرات اللي هي بتمشي ورا الصوت، يعني انت لو انت بريزنتر على ستيج وبتتكلم ماشي رايح جاي، في كاميرات بتلف واحده وراك يعني. لا مش بتكلم الموشن، بتكلم في الاديتنج. هو عنده 4 كاميرات بيطلعوا 4 لاينات، فهو بيقطع، بياخد الفريم ده وانت بتتكلم بيجيبك بعدين. ما هو كل كاميرا كله جاي يعني. يعني مش دارس الحته دي، بس اقدر اؤكد لك ان كل الحاجات اللي هي اجان يقدر يتعلم. مش هيطلع الكواليتي بتاعت احسن اديتور في الاول، بس مع الوقت هيتعلم. وبالذات لما يتعلم طريقتك انت. انت ايه اللي بيعجبك؟ يعني كل مره بديله فيدباك زي ما انت كنت بتقول، ان والله لا الطريقه دي مش حلوه، فيبتدي هو يغير على الاساس ده. طب انا اقول لك على حاجه، احنا في البودكاست نقدر نستعمل ايه في الاي اي يساعدنا جدا ويكات كوست سيبك من كاتنج كوست، ممكن يساعدك في حاجه لذيذه قوي. يعني اكيد انتوا بتقعدوا مع بعض مثلا تحضر للحلقه، انت ممكن تستعمل الاي اي يحضر لك للحلقه. انا عندي حلقه بكره مع الممثل الفلاني، وعايز اتكلم معاه في 3 حاجات بتضحك، وعايز اتكلم معاه في قصه مأساويه حصلت له وهو طفل، وعايز انهي الحلقه الناس تقوم تقف تسقف. هيدي لك افكار. اوكي، يعني افكار واديتنج. وسمعت كمان ان في فويس اوفرز بابليكيشنز. في عبد الحليم يغني مخصمك لو عايز. الله. دي الاغنيه دي ما خلتنيش اعرف انام لمده اسبوع، ان فكره عبد الحليم بيغنيها كانت. لا، وفي موضوع الديب فيك ده موضوع كبير. يعني موضوع الديب فيك ده ان انت تطلع، انا ممكن اطلع باسل بيقول كلام هو ما قالوش، ده اللي انا كان قصدي عليه بالفيديو بتاعك. يعني انا برضو بمرن الاي اي على باسل في شوتات مختلفه وفيديوز مختلفه، وهو مبسوط وهو زعلان، وبديله كونتنت اقول له انا عايز اقول باسل يطلع يقول لي يا جماعه انا ما بحبش حد فيكم، انا بكره الكوكب. وده على فكره هيخلي في حته معينه الناس اللي هي بتعمل كونتنت كتير على النت ممكن يضاعف الكونتنت بتاعه. ممكن يبقى عنده كونتنت بينزل مثلا كل يوم 100 حته كونتنت، لان هو ممكن يخلي الاي اي شغال بقى مع نفسه. هو كل هو بيعمله انه بيبص حلوه نزل، حلوه نزل بس. زي اندرو تيت كده بالظبط. زي ابلكيشن تانية برضو بتخش لك على كل المنافسين ليك في السوق، ويشوفوا هم بيعملوا ايه ومين اللي عامل لهم فولو وبتاع، ويبتدي ياكت كانه الاكونت بتاعك، يخش يعمل لهم لايكات وحاجات، فيبتدوا الناس ياخدوا بالهم يبتدوا يعملوا لك فولو. كل بقى الحاجات بتاعت اللي احنا قاعدين بنتكلم بقى لنا كتير على الذكاء الاصطناعي وازاي هيفرق في الدنيا والكلام ده كله، وازاي ده هيخلي حاجه اصلا ناس كتير ممكن تبقى شغلها يتغير او يبقوا اصلا بيشتغلوا من حتت مختلفه في العالم. والكلام ده كله انا بتهيألي، وده يعني رايي المتواضع، يعني ان دايما الطفره دي حصلت جامد قوي وقت الكورونا، والناس لما قعدت في البيت، وازاي الناس ابتدت انها تقول ايه ده، طب انا ممكن اجرب اكتر ازاي اعمل حاجات تكنولوجيه اكتر تساعد الناس تتسلى وتعمل حاجاتها وتشتغل اصلا من حتت مختلفه. ممكن يسافر يشتغل من حته تانية،
والشركات ابتدت تلاقي ان هي ممكن توفر في القصه دي، فابتدوا يوفروا ان انا بدل ما انا اعين واحد مثلا في مصر، قصدي في امريكا، ممكن اعين واحد في مصر، ممكن اعمل كذا، ممكن في زي طفره كده معينه حصلت لحته التكنولوجيا دي وقت الكورونا. هل انت حاسس ان ده فعلا فرق؟ بص، هو 100% في فرق حصل في اخر كام سنه. الكورونا مرتبطه بيه ولا لا؟ يعني ديفينتلي مرتبطه بيه، بس مين اللي بيحرك مين يعني؟ واحنا قدرنا نتغلب على الكورونا عشان عندنا تكنولوجيا، ولا الكورونا هي اللي خلتنا نفكر في التكنولوجيا اكتر؟ وموضوع مربوط ازاي؟ بس اخر كام سنه دول غير الاي اي في مواضيع كتير الناس بتتكلم فيها ممكن تغير العالم عامه. يعني في كونسبت بتاع بلوك تشين والكريبتو كارنسي، والكريبتو كارنسي دي ممكن تريبليس اللي مش عارف ايه. طب دي ليجل ولا مش ليجل؟ طب بلد تشغلها، بلد تمنعها، انسون. انا بحب التوبيك ده على فكره. ده معقد جدا، موضوع معقد البلوك تشين والكريبتو والحاجات دي برضه ممكن بلع كده فجأة تصحى تلاقي ما فيش فلوس، الله اعلم فين الفلوس في السيرفر، فاهم؟ هي اصلا مش هي مش هي اصلا مش موجوده، هي اصلا فين؟ هي مش فين؟ لاقيين. على فكره ما انت في الاول فعلا لو فكرت النهارده انت فلوسك عباره عن ارقام بتشوفها على الابلكيشن بتاعت البنك، بس هي فين؟ احنا لا، بس احنا بنتكلم يا جماعه عن البيتكوين والكريبتو والبلوك تشين وكده، لانه اتفضل. في حاجات تانية. بس انت سوري، الفلوس ممكن تروح تسحبها. ايوه ما انا فاهم، البيتكوين نفس القصه. صح. بص البيتكوين يعني الليجل في مصر، وهي حاجة مش مفهومة، وفي بيحصل فيها تحركات مش مفهومة، فاحنا بس بنستعملها as an example ان هي في تحول في حاجات فاندامنتال في حياتنا من يوم ما اتولدنا. في حاجة اسمها فلوس، فجأة في ناس بيقولوا باستعمال التكنولوجيا لا بصوا يا جماعة في بديل للفلوس دي. نفس الكلام عمله مارك زاكربيرج، ان هو عمل ريبراندنج لشركة فيسبوك بقت اسمها ميتا، ودخل في سكة الميتافيرس، وابتدى يحاول يبروموت ان يا جماعة احنا مش محتاجين نقابل بعض في العالم الحقيقي، احنا ممكن نقابل بعض في الميتافيرس، وتعالى اشتري حتة ارض في الميتافيرس وابني بيتك بنفسك في الميتافيرس ده الناس كانت بتعمل حفلات في الميتافيرس. ده في كل حاجة. بجد عايزكم تتكلموا على لعبه المزرعه السعيده. نعمل على اشتري ارض في الميتافيرس. لعبتك. الموضوع بتاع الميتافيرس ده did not fly، بس التكنولوجي اللي بيزد عليه الفيرتشوال رياليتي واوجمانتد رياليتي الحاجات دي موجوده وجايه. يعني الشركات اللي زي ابل لسه هتنزل ديفايسز والمش عارف مين هيعمل ايه، بس قصدي الكونسبت بتاعت التكنولوجي دي الكورونا حركتها ولا ايه؟ الكورونا ديفينتلي 100% حركتها وغيرت الطريقه اللي التكنولوجي عامه بيشتغل فيها. مبدئيا بقى اي حد بيشتغل في اي حاجه بيدور ازاي يستعمل التكنولوجي عشان يميتيجيت حاجات زي الكورونا او زي الحروب او غيره. فمثلا يعني اكتر مثال فاندامنتال، احنا مثلا الناس في مصر كانوا عندهم ريزيستنس شويه لموضوع الاي كوميرس. الكورونا خلت الناس اللي بيشتغلوا في الريتيل، اكبر ناس في العالم، هو لازم يبقى عنده اي كوميرس تشانلز ولازم تكبر، لان هو فجاه صحي بين يوم وليله لا ان هو مش عارف يفتح محل ويبيع للناس. عنده بضاعه وعنده ناس شغاله بس مش عارف يوصل البضاعه دي للناس، صح. فابتدى يطلع الاي كوميرس. الاي كوميرس ده اللي هو زي امازون وسوق والحاجات دي، صح؟ بالظبط زي امازون وسوق وزي اي محلات حد أونلاين يبيع يعني. ويشتري حاجه اونلاين. فده مثلا حاجه التكنولوجي عامه والكورونا غيرت ايه؟ غيرت طريقه الشغل بتاعت الناس 100%. يعني انتوا فنانين اصلا في حياتكم يعني اوفلاين، يعني مفيش مكتب وكده، بس الشركات طريقه شغل الشركات بره اتغيرت 180 درجه. يعني فكره ان الناس سالت نفسها، احنا فجاه الناس كانت بتروح 30 سنه يشيل شنطته ويروح الشغل يشتغل على الكمبيوتر عشان الكمبيوتر في الشغل. طب احنا اخترعنا اللابتوب من 15 سنه، بقيت اخد الكمبيوتر معايا البيت، انا جاي مكتب اعمل ايه؟ لا ده حقيقي. صح. ما حدش سأل نفسه، فاهم قصدي؟ الناس سألت نفسها امتى؟ لما حصلت الكورونا قال لك طب ما اللابتوب معاك ما تشتغل، تمام؟ فابتدت الناس تكتشف حاجات مختلفه وكونسبتس مختلفه. الكونسبت بتاع السيزونال ليفنج ده، انا هعيش بقى في ناس كتير كده هو بيشتغل فريلانس ديفلوبر وعايش في اسبانيا وبيشتغل في امريكا وهو مصري، يعني فاهم قصدي؟ فبقى في حاجات كتير جديده والاسلوب الشغل اختلف. يعني انا شغلتي شغلانه نقدر نعتبرها ناحيه البرودكت والانجينيرنج وكده، بس انا بقيت اخد كولز وانا في العربيه وانا طالع جاي لكم هنا وانا قاعد مع ولادي في التمرين. يعني يا باشا انا شغلي في امريكا اصلا. بالظبط مبدئيا يعني بالظبط. انا قاعد هنا بس انا شركتي وكل حاجتي هناك. الامباكت بتاع الموضوع ده مش على الشغل بس، ده على كل حاجه. انت فاهم الامباكت بتاع ده على الريل استيت ازاي؟ يعني انت فاهم الكونسبت؟ يعني انت ما بقيت محتاج طبيعه مختلفه من البيوت الناس تعيش فيها،
ممكن تكون بقيت محتاج الناس يبقى عندها اكسس لبيوت في حتت مختلفه. يعني ده ليه امباكت على كل حاجه. ايوه، ما انت دلوقتي النهارده ابتديت ان في الاول بسبب الكورونا ابتدت الناس تشتغل من البيوت، بعدين منها ابتديت تشوف ان انت ايه ده انا ممكن اقلل، بدل ما كنت بدفع فلوس كتير قوي عشان يبقى عندي مبنى، وفي المبنى ده انا بروح اشتري كل يوم قهوه وشاي واجيب للموظفين انا مش محتاج الكلام ده كله. فوقها لا ده انا ممكن اعمل اوتوميشن، لا ده انا فوقها ممكن اجيب ارتفيشال انتليجنس، اجيب ذكاء اصطناعي يبدل لي اصلا اشيل نص الموظفين. فهو شكل الشغل كله قاعد بيختلف بسرعه مش طبيعيه. وحصل فعلا حصل ماسيف لاي اوفس في شركات التكنولوجي في اخر سنتين. جزء منها ليه دعوه بان هو بقى يقدر ان هو يوبتمايز، وجزء منها ليه دعوه بالفاندنج والتمويل. وحصل تغيرات في العالم لازم برضو احنا نستغلها. يعني احنا مثلا في شغلنا بقينا دلوقتي احنا بنشتغل من مصر، بنشتغل مع شركات في امريكا او في اوروبا او في السعوديه او في دبي. الناس الانجينيرز اللي عندنا تالنتس قويه جدا، بس ما كانش كل الناس يناسب ظروف حياته او سهل ان هو يوصل مش عارف. بس لما شركه في سان فرانسيسكو، طب انا لو انا معايا واحد عايش في سان فرانسيسكو بس هو عايش في البيت، طب ده يفرق يعني اللي عايش في مصر ولا حاجه؟ ما يمكن اللي عايش في مصر ده يبقى احسن، ما يمكن يبقى ارخص، ما يمكن يبقى عنده طموح اكبر. فابتدت يعني ابتدت من الناحيه دي يبقى في جلوباليزيشن شويه اوف ريسورسز، مع ان الجلوباليزيشن ممكن يكون في حاجات تانية الفيزيكال جودز وكده بقى اصعب يعني. بس انتوا بتعملوا كده كتير عندكم في الشركه؟ 100%. احنا جزء كبير من الناس، يعني جزء كبير من العملاء اللي احنا بنشتغل معاهم بره مصر. النهارده انت عندك الناس اللي دولارات يا باشا، ادي الدولار. هو السؤال الاهم هو الضرايب ايه نظام هنا ولا هناك؟ الضرايب زي الفل. الضرايب هنا، الضرايب بتبقى في البلد اللي انت عايش فيها. يعني الضرايب بتبقى من المكان اللي انت بتؤدي الخدمه منه. بس اللي بيعشق السؤال ده حياة ربنا عايز يلبسنا تبع مصلحه الضرايب. لا اصل هو هو هنا عايز بيشتغل. يزقني قدام الاتوبيس. لا خالص والله، ده ما فيش. لا اصل بيسالوا كل الضرايب. اصل هو الموضوع لذيذ، خلي بالك، لان انت مثلا بتعمل شغلانه لامريكا، وامريكا ضرايبها غير ضرايب مصر غير ضرايب دبي. فانت دلوقتي انت اللي بتدي السيرفيس، فبياخدوا منك ضرايب في مصر على السيرفيس اللي انت بتديها، بس هو هناك بيشتري سيرفيس فبرضه ليها حسبه. ايوه طبعا. بس هو ده one of the biggest topics فعلا، موضوع الضرايب ده مع الريموت ورك. ابتدى مثلا ان هو في ناس شغاله من البيت، بس هو شغال في شركه في المانيا، الشركه بتقول له انت لازم تبقى قاعد جوه المانيا. بس ما هو ده بقى اللي انا كنت جاي عليه. فاهم قصدي؟ فهو ده موضوع برضو. لان بعد وقت معين لما بتقضيه بره البلد بيبقى كانك مش مقيم في البلد، فالضرايب بتاعتك تبقى في حسبه تانية خالص. لان انت خلي بالك خناقه اكبر من الضرايب. الخناقه خناقه اقتصاد وان امبلويمنت وكده. يعني دلوقتي انت لو مصر فيها 100 مليون واحد، لو انت نزلت تنافس الناس اللي في امريكا، ما انت لو خدت شغلهم ارخص منهم هم يقعدوا في البيت هيعملوا مشكله للحكومه بتاعتهم. صح. وبعدين هم اللي في مصر مش قاعد بيصرف اصلا في امريكا، ما بيجيبش زبادي وعيش وبتاع، مش مدور عجله الاقتصاد هناك. تديله فلوس، هو فلوس خارب بيها الدنيا في مصر زيك كده بالدولارات انت وهو. لا انا ما باخدش بالدولار وسايبني ولا دولار ولا حاجه. هو مش لسه قايل شغله في امريكا لا ده شغلي هناك، بس بياخد بالين في باخد بيتكوين. بندعم التصدير. والموضوع بالعكس برضو، ما انت عندك الناس بتاخد امبلويمنت من حته، بس انت عندك الناس اللي بتقول اكبر الخناقات اللي موجوده دلوقتي، او في خناقتين شبه بعض شويه. في خناقه ما بين فيسبوك وتيك توك. تيك توك دي شركه صيني وفيسبوك شركه امريكاني. الخناقه على ايه؟ انت دلوقتي لما تكون انت اكبر فيسبوك، اكبر حد عنده اعلانات اونلاين، ما انت بتاخد فلوس الناس كلها بتاعت الاعلانات توديها امريكا. لو تيك توك اخذ منك البساط ده، هتاخد الفلوس دي توديها الصين. فده يأثر في الاقتصاد ده وده يأثر. طب انت عارف ان ايلون ماسك عايز يتخانق مع مارك زوكربيرج في قفص؟ ايوه سمعنا. عايزين يعملوا زي يو اف سي فايت كده. مش زي هي هتتعمل في اليو اف سي فعلا. بيتخانقوا ليه؟ لا ما اعرفش السبب. انا قلت روشين وبيعملوا لا عشان انستجرام طلع حاجه اسمها ثريدز. ايوه ثريدز ده اللي هو زي تويتر خالق الناطق بالظبط. فاخد كل اليوزرز على انستجرام بكره الصبح وعندهم ثريدز، وتويتر بقى له سنين وايلون ماسك لسه شايل. بس فشل ذريع دلوقتي اللي انا فاهمه، انه ثريدز ده نزل على وشه. يعني هو طلع اول يومين 3 كانت تاخد على دماغه. او ما تعرفش، لا لسه ما يبانش دلوقتي. بيقول لك من اسرع الحاجات اللي خسرت يوزرز في الحياه. لا بس لسه عنده يوزرز ولسه هيعمل ده اصلا ما ينفعش يخسر يوزرز. لا يعني بيقول لك ما بقوش اكتف. يعني بس انت عارف ان ثريدز اللي هو بتاع انستجرام ده، انت لو دخلت دوست اوكي وبقى عندك اكاونت ما ينفعش تشيله. لا فاهم، انا فاهم.
هو الناس كلها عشان كده هم جابوا 100 مليون ولا مش عارف كام مليون يوزر في خلال يومين ثلاثه، بس بعد كده الناس ما استعملتوش. فهو ماشي تمام بس عندك حط بقى على ايلون، ما هي دي الفكره. لا ده خناقه كبيره على فكره. انا مقتنع ان يعني ايلون ده من اخطر الناس على الكوكب. ايه ده، انا حاسه من اجمد اكتر الناس اللي بتحافظ على ما انا الكوكب. ما بقولش الموضوع ده عشان بتخانق مع اصحابي بس. لا هتخانق معاك. لا هو عشان حلم من احلام كريم ان احنا نعمل بودكاست مع ايلون ماسك، بس هو هيحصل. بس هو خلينا موافقين ان هو ذكي جدا بس متخلف عقليا خالص. انا بالعكس ليه انا هو بس ايه مستغل ان هو بيعرفش يتكلم عربي، بس هو يعني قلب الحمامه خلاها كلب، وبعدين دلوقتي تويتر بقى اكس بقى يعني. ايوه بس ده عشان سبيس اكس بقيت شركاته اسمها اكس، فهو عايز يخلي كل الشركات حاجه واحده يعني طبيعي. سبب مقنع فعلا ان هو بقى يعمل كده في استثمار قيمته لا كام مليار دولار. لا وهو عايز يوري الناس ان دي صفحه جديده، بدل ما كان تويتر زمان كان كل ما حد يقول كلمه مش على مزاج تويتر بيقفلوا له الاكونت، فهو فتح لهم حاجه جديده اكنه بيقول للناس ده تويتر جديد. بص هو ثروته حوالي 200 مليار دولار، فهو اكيد عارف هو بيعمل ايه يعني. يعني الراجل يا جماعه يعني مش مصفر، لازم مش احنا ماشيه معاه حلاوه. مش لازم احنا نعلق عليه اذا كان كويس ولا وحش، هو مش مستني بيطلع رأينا في الناس حاجة. مرس يعني مش لا مش مستني 3 من التجمع عليه بيرغوا عليه الحقيقه. تخيل انت الاسيستنت بتاعته تروح تقول له في 3 عيال في التجمع في مصر. يعني ممكن يشتري بودكاست عشان يخلص منه. بالظبط 2 لا جنيه. احنا غاليين قوي. لا صعب قوي علينا. رجعوا طيب رجعوا. نرجع تاني. طب دلوقتي فانتوا بتقول فانت جزء انتوا بتستعملوا دلوقتي، علشان انت بتقول ان انت كمان جزء كبير من الكلاينتس بتوعك بره مصر والكلام ده كله، هل بتطبقوا الاي اي في اي حاجه من الشغلانات اللي انتوا بتعملوها النهارده؟ بنطبق طبعا. يعني احنا بنطبق وعلى طول بندور ازاي نطبق، يعني فاهم. هو مش ما فيش مانيوال. ادينا اكزامبل كده، يعني مثلا بروجكت انت اشتغلتوا عليه ودلوقتي بتستعملوا الاي اي ان انتوا في حاجه فيه. بص قبل الاكزامبل احنا مبدئيا كل البروجكتس اللي احنا بنشتغل فيها بنستعمل حاجه مثلا اسمها كوبايلوت ده اللي حكيت لكم عليه، ان هو بيساعد الديفلوبرز ان هم يكتبوا كود. فهو بيأثر الوقت بنسبه مثلا 50% في بعض الحالات، بيخليك ان انت تقدر ان انت يبقى عندك كونسيستنسي. انت برضو لما بتبقى بس معتمد على الناس، ما هو بني ادم بيعيا ده ما بيعيش انسان. فبنستعمل ده اكروس كل البروجكتس. بنعمل بقى بنكسبلور بروجكتس في حتت مختلفه في دومينز مختلفه. فمثلا بنكسبلور مع دكاتره ازاي ان هو يقدر يعمل اكسبيرينس لناس ريموت وهو مش موجود معاهم، بحاجات زي الديب فيك وكده اللي بنتكلم فيها. ان هو فانتوا ورا الديب فيك ده، انتوا قاعدين بتلعبوا بالديب فيك. احنا بنستعمله بس يا باشا. يا باشا يا باشا احنا مش ورا حاجه كده رقابه وضرايب. خد عبد الغي اللي بعده الغي رحله حمل. طب فانتوا هتعملوا له شكله هو بكل حاجه فيديو كاني انا بكلمه وبحكي له المشاكل اللي عنده. بنجرب، لان هو دلوقتي التحدي مش بس في التكنولوجي، التحدي في استقبال الناس للتكنولوجي. يعني انت برضو احنا في الاخر بني ادمين. فانا لو انا بتكلم مع كريم وبيهزر انا مبسوط، بس انا لو طلعت لي كريم بيقول نفس النكته وانا عارف ان هو مش كريم انا ايوه صح. في لسه ايموشنال باريرز يعني واكسبيرينس باريرز اكيد هتتلاشى مع الوقت، بس هي دلوقتي لسه موجود. بس انتوا بتجربوها دلوقتي؟ بنعمل ده في الرياضه، عاملين ابلكيشنز في الرياضه ممكن تطلع لك مثلا بيرسونال تريننج بروجرام. ده انا التمرين بتاعي غير بتاع باسل غير كريم غير كذا. انا النهارده صاحي عايز اتمرن، لا انا عندي جيم، لا انا على البحر عايز اعمل حاجه اعملها على البحر. دايناميكلي يطلع لك التمرين ده. يعني بنستعمل ده حاجات في حاجات بيسك برضو. اي كوميرس، انا بدل ما ادخل على الابلكيشن انا هشتري جروسري من سعودي، بدل ما ادخل اقعد اختار هشتري في الكارت بتاعتي 35 ايتم بقى، عيش وبيض ولبن ومش عارف ايه وبتاع، انا هدخل اتكلم معاه اقول له انا عايز الكلام ده في 2-3 مسجز. فبدل ما كنت بعمل الاوردر واقعد اقارن ممكن اقول له انا عايز اشتري الحاجات دي واختار لي البراندز اكتر حاجه صحيه، بس اللبن انا عايز النوع الفلاني. يعني ممكن ابعت اقول له انا عايز اعمل مكرونه بشاميل وفراخ مشويه، هات لي كل حاجه بس والنبي بلاش دي جميل، حلوه قوي دي على فكره عجبتني. وممكن ما تقولوش عايز مكرونه بشاميل، تقول له انا عايز حاجه انا بحبها، هو بقى عارف انت بتحب ايه. تخيل بقى يقول حاجه غلط واقفش عليه بقى وازعل تهزقه عشان انت مش مهتم بيا. دي نرجع تاني للبرمجه هيرجع يقول لك بص انا اي هو الموضوع ده واضح على فكره. الموضوع ده على فكره انا حاسس ان الحلقه دي معموله عشان انت في حاجه معينه عايز توصل لها. هيعمل مشاكل على فكره. لا خالص، ده هو راجل متجوز، المفروض ان هو لما انا اقول للبق زي ده طبيعي جدا ان كريم طلع قايل ايه
ايه يا ابني اللي انت بتقوله ده؟ مفيش احسن من الست الحقيقيه. لا بس هو كان بيشكر في مراته قوي واحنا بره وبيقول لي انا اسعد زوج في سلام يا العالم. حسين وحياة ربنا العشرة. ايوه احكي طب لك طب خد دي، ايه رايك بقى ان الراجل مش متجوز؟ احنا بنهزر. لا انا شفت بنته عندها 6 يا سنين يا باشا الراجل راجع من الساحل عشان بنته عندها مدرسه فخلاص. يا باشا انا وحسين نعرف حلو. لا بعض انا من قلت سنين. اهيته كده، قلت اهيته كده اشوف هيقول ايه. انا كنت اول قصه سريعه يعني. انا اول حاجه عملتها بعد الجامعه كنت عايز نفسي بقى اعمل، عارف الطفره بتاعت صح، فيسبوك؟ انت تعرفه صح. سوري طفره فيسبوك لما كان لسه بقى فيسبوك طالع والناس بقى اللي هو فجاه تكنولوجيا. انا عايز اعمل ابلكيشن. تعمل ايه؟ ماليش دعوه، عايز اعمل ابلكيشن وخلاص. فطلعت من الجامعه قلت بس انا مسكت 2 صحابي كده، وليد وعبده، قلت لهم يا جماعه هنعمل ابلكيشن جديده ننافس واتساب. ليه؟ هنعمل لا انا احكي لك، اصل انا عشت الزمن ده، انا شفت زي كريم من يومك من يومك. هنعمل ابلكيشن بدل ما الناس كلها بتقعد تتفق على الخروج على واتساب. هنعمل ايه النهارده؟ ده يخش بقى تلاقي 30 واحد، لا طب عايزين نروح فين؟ عايزين نروح مش عارف فين. هنعمل الكلام ده كله في ابلكيشن ان الناس على طول بيجي لك انها فوت. يخش يختار كنتاكي المرغني مثلا. بالظبط. هي دي كلنا هنروح كنتاكي بالظبط. وبعدين ممكن نقعد نطلع صورنا واحنا في كنتاكي المرغني، فيبقى كانه كمان هو كان في كنتاكي في صور. المدني ولا ده كان ماكدونالدز؟ ماكدونالدز. بتاع عبدة الشيطان ده. طب والله العظيم ده كان بتاع ده. فكانت والله فكره، كانت فكره. كنت طالع نافس مين بقى؟ مارك. مارك حميده. بس لا بس احنا عشنا الزمن فلت ده على مني. فكره. على فكره ده من الحاجات اللي خلتنا نعرف نعمل الشركه. شريك كريم اللي هو وليد ده كان على طول يتخانق معانا يقول لنا يا جماعه انتوا ناس تكنيكال شاطرين قوي، بس في حاجه اسمها اكونت مانجمنت، هاتوا واحد يهندل الكلاينتس. انا عايز حد يرد عليا. وليد عدس. المشكله ان وليد اصلا بينسى، غالبا آه. حتى لو هو رد عليه هينسى انه رد عليه اصلا. لا بس اتعلمنا كتير، كان في بجد كتير في الوقت ده شباب بيشتغلوا في شركات بقى ادفيرتايزنج مالتي ناشونالز مش عارف ايه، وعمالين يسمعوا عن القصص بتاعت ستارت ابس بقى في سيليكون فالي مفرتكه الدنيا بقى، ملايين ومليارات وحاجات زي كده. فكل الناس يطلعوا بفكره، كل واحد يقعد معايا يقول لي بس بص اوعى تحكي على الفكره دي لحد، وهو في 5 النهارده مكلميني على نفس الفكره نفس دي. الحوار. ايه ده يا حسين؟ ده انا فكرتي على فكره كانت بس يا عم انا اللي قايل لك الفكره دي اصلا. عايزين ابلكيشن والنبي للبودكاسترز. ما تعمل لنا حاجه فعلا. دي خناقه دي دلوقتي، موضوع بقى الديستريبيوشن فيرسز الابلكيشن. يعني انت دلوقتي البودكاسترز، انت سبب انك بتعرف توصل للناس انك تنزل على انستجرام ويوتيوب وبودكاست وكده اللي هو عنده اصلا الكاستمرز. صح. لو انت عملت الابلكيشن بتاعتك ممكن تبقى حلوه قوي، بس هتقعد بقى تصرف ماركتنج قد ايه عشان الناس تنزل الابلكيشن. فده موضوع هنعتمد عليكم على الاي اي. والفلوس مين اللي هيجيبها؟ لا طب بريك يا جماعه، بس هنتكلم في الموضوع ده. فلوس الماركتنج. طب بخصوص الفلوس بقى، تعبت دايما لما بيجي لك الناس الشباب الصغير الحلو اللي زي لما انا جيت لك كده ومعاهم افكار. الصغير الحلو اللي زيك. هو كريم باصص على نفسه من 15 سنه. انت بتتكلم على زمان. ايوه زمان بقى. انا قلت دلوقتي التصغير بقى او حاجه. كبرت وحلويت. الله. كل ما تكبر تحلى. حب الناس. فبقول لك دلوقتي الناس بقى لما بتجيلك فعلا دي هل بتبقى اكبر مشكله الفلوس، ولا بتبقى دايما مشاكل هم مش عارفين هم عايزين ايه، ولا ايه اللي بيحصل؟ لا بص، هو الموضوع اتغير. يعني احنا لما كنا بنشتغل في الوقت ده، او هحكي لك من الاول، احنا اول ما ابتدينا كنا بنعمل حاجه اوت اوف ان احنا اتعلمنا حاجه معينه في الجامعه، اتعلمنا ازاي نعمل ويب سايتس. فابتدينا نبقى مش عاجبانا الويب سايتس بتاعت الجامعه. خريجي؟ انا خريج كمبيوتر ساينس. ماشي. GUC. اوكي. فابتدينا مثلا مش عاجبانا الويب سايتس بتاعت الجامعه، عايزين نحسنها، مش عاجبانا الاكسبيرينس بتاعتها، مش لذيذه، حاسين مش بتعرف توصل اللي انت عايزه. فابتدينا نعمل الحاجات دي، وبعدين لقينا نفسنا بنعرف نعمل الحاجات دي ببلاش. طب ما نشوف الناس اللي حوالينا، في واحد عنده محل فرنتشر هو عايز يعمل ويب سايت يحط عليه الفرنتشر بتاعه، نعمل ويب سايت بتاع الفرنتشر. سواء الموضوع قعد يتطور، واللي فينا بقى سافر سويسرا، واللي سافر امريكا، واللي رجع مش عارف ايه. وبعدين حصل لنا ايفولوشن مع التكنولوجي بقى. طلع يعني ما كانش فيه سمارت فون واحنا كنا شغالين بنعمل ويب سايت، طلع سمارت فون. كان في بقى بلاك بيري ده بقى ايفون. ابتدينا نعمل موبايل ابلكيشنز. فلما ابتدينا نعمل موبايل ابلكيشنز ابتدى يجي لنا ناس زي كريم كده، شباب زي الفل عندهم افكار
ومتخيلين ان هو ممكن يعمل مشروع ب50,000 جنيه وبعد 6 شهور هيبقى ب5 مليون جنيه. طب ازاي يعني؟ 5 مليون؟ انا كنت بفكر ده 10 مليون دولار. انت 5 مليون؟ انت غلبان ولا ايه؟ ده انا سافرت سان فرانسيسكو مخصوص على فكره، وده رحت يا نهار اسود. والله بقيت بخش فيسبوك بقى، اخش اشوف مين جوه. انتوا بتعملوا ايه جوه؟ فدي مرحله. وكان في مرحله برضو فيسبوك اول لما طلع فيسبوك طبعا انفجر في مصر في مرحله معينه. وبعدين كان في فكره الكويزز اللي هي على فيسبوك والجيمز والمزرعه السعيده والحاجات دي كلها، تاخد كويز تعرف انت سنو وايت ولا سندريلا والحاجات دي. فمين اللي هيعمل الحاجات دي؟ الماركتنج مانجر. تعالوا يا جماعه ده مين بيتعمل ازاي، نعملها لك يا باشا. فابتدينا ندخل في دومين اللي هو بتاع حاجه اسمها ديجيتال كاستمر انجيجمنت او ديجيتال كاستمر اكسبيرينس، ان احنا نبني ديجيتال اكسبيرينسز الناس تقدر تتفاعل فيها مع الكاستمرز بتوعهم باي شكل بقى، اي كوميرس، اي ليرنينج اند سو اون. ودي الحته اللي احنا كبرنا فيها. ابتدينا نعمل بروجكتس بقى شويه، اوبورتيونيتيز ان احنا نشتغل بره شويه في مصر، نشتغل مع كل يعني معظم الكي براندز بقى، مالتي ناشونال، بيج لوكال، تيليكوم اوبريتورز، ناس في الكترونكس، ناس في جروسري، ناس في ريتيل ديستريبيوشن اند سو اون. ابتدينا نشتغل مع الناس دي كلها. وعلى مدار الوقت بقى حصل حاجات مختلفه. مثلا فتحنا فرع للشركه في المانيا، فابتدينا نلاقي ان الشركات اللي في المانيا هي مش عايزه اوت سورس البروجكت بتاعها لمصر، مش حاسين ان هم هيقدروا يبقوا مسيطرين على البروجكت، بس هم عايزين يستفيدوا من التالنتس اللي في مصر. فابتدينا نعمل اوت سورسنج موديل، ان هو احنا نوفر بيئه العمل والتالنتس وحاجات زي كده للناس يشتغلوا مع الشركات بره على البروجكتس بتاعتهم. بس بتصفروهم يعني ولا يعني انت بعض الاحيان بنسافرهم. يعني احنا ابتدينا مؤخرا ان احنا نكسباند في السعوديه. فمثلا في السعوديه يقول لك لا انا عايز الناس دي تيجي عندي وبيتكلموا عربي، فاهمين الكالتشر، مش عارف ايه. ففي احيانا بنسفرهم بيبقوا موجودين اون جراوند، واحيانا بيبقوا ريموت. الريموت بالنسبه لامريكا ويوروب هو مش عايزك تيجي اون جراوند عشان ما تفقدش الكومبتيتيفنس بتاعتك في الميزه اللي عندك ان انت اصلا هو بيدفع لك اقل. بالظبط. ففي ده وفي ده. فدخلنا من يعني الحاجات دي مكمله بقى مع بعضها، الجزء بتاع الديجيتال كاستمر اكسبيرينس، الجزء بتاع الاوت سورسنج التاك تالنتس. وابتدينا حصل بوم في مصر قوي جدا في السنين اللي فاتت في فكره الفي سي ماني بقى والستارت ابس والكلام ده. يعني وقت ما كريم عمل الابلكيشن دي ما كانش في حاجه اسمها في سي انفسترز، كانت الشباب بتلم من بعض ال 10000 جنيه على 10000 جنيه، الجنيه فوق الجنيه والله عشان اعملها. دلوقتي بقى يعني او حصل في السنين اللي فاتت. دلوقتي طبعا حصل ايكونوميك هيت في العالم للحته دي، فالفاندنج قل شويه. بس حصل بقى في سي انفسترز من مصر ومن الريجن ومن العالم بينفستوا مليونز اوف دولارز ان هو يفند ابلكيشنز. بس بقى الناس اللي بتعمل ستارت ابس تركز بقى في الهارد كور. يعني ما بقاش موضوع اللي هو انا عندي فكره حلوه هعملها، لان انا داخل اعمل ديسربشن لفاليو تشين موجوده. فمثلا انا في شركات اوريدي بتوزع منتجات اف ام سي جي بطريقه تقليديه بعربيات مش عارف ايه، لا انا هعمل بلاتفورم هسيرف انا الكاستمرز دول بنص الكوست، وهقدر اوصل ل5 اضعاف الكاستمر، فانا هكبر بسرعه جدا. فابتدى الفي سيز يحطوا فلوس في الكلام ده، زي حاجات زي مكسب ومش عارف مين. بالظبط. ماشي. واحنا برضو دخلنا مع يعني عملنا فينتشر ستوديو، دخلنا مع ناس كوفاوندرز في حاجات مختلفه، ماركت بليسز، ابلكيشنز اند سو اون. وقعدنا بقى نتطور. حصل الكوفيد، كان عندنا مكتب كبير، بقينا كلنا شغالين من البيت، فسيبنا المكتب الكبير لقينا نفسنا كلنا برضو مش مبسوطين. فانت واحد اهو من الناس اللي انا كنت بقول عليهم اللي اللي غيرتوا الشكل خالص بعد كوفيد. اتفرض علينا ان احنا نغير الشكل. وبعدين لقينا ان احنا لا احنا عايزين برضو نتقابل في حاجات معينه. فابتدينا نعمل كووركينج سبيسز بحيث ان هو المكتب ما يبقاش اكسكلوسيف للتيم بتاعنا، اي حد بيشتغل في التك والتالنت. عملنا براند اسمه كووركر، الناس تقدر تروح يبقى عندها ممبرشيب وتستعمله ويبقى فيه اكسس. فبدل ما عندنا مكتب واحد كبير، بقى عندنا دلوقتي مثلا 4 مكاتب صغيرين ممكن يكونوا اصغر من المكتب الكبير ان توتال او قده. بس فهو ده يعني ده اللي حصل. وعلى مدار بقى السنين بتشوف ايه اللي في التكنولوجي اللي هيساعد انك الماركت كله يقوم فتقوم معاه. يعني تعمل بقى برامج مع الجامعات، تعمل برامج مع الكاستمرز، مع التالنتس، وات ايفر، تعمل ايه عشان تطور الايكو سيستم بتاع التكنولوجي ده. انتوا عندكم كم موظف دلوقتي؟ احنا عندنا دلوقتي حوالي 120 واحد في الكور بيزنس بتاعنا، بس احنا شركاء في شركات تانية. يعني ممكن يكون اجمالي الموظفين بتوعها اراوند 500 مثلا. كم في المية من دول مثلا بيشتغلوا مع ناس اللي بره؟ احنا جزء كبير من المشاريع بره يعني، بس كم في المية ممكن تقول 50%. ده رقم. بس مش كلهم بيشتغلوا موديل اوت سورسنج، في ناس بيشتغلوا موديل اوت سورسنج، ناس بيشتغلوا بس مثلا يعني في السعوديه طفره دلوقتي بتاع الديجيتال ترانسفورميشن. السعوديه عايزه تعمل في 7 سنين اللي البلاد التانية عملته في 30 سنه. فالسعوديه دلوقتي لا سحب رهيب. يعني احنا مثلا بدل ما الشركات في اوروبا بيقول لك طب انا عايز 3 وهجرب واشوف مش عارف، السعوديه بيدخل يقول لك انا عايز 30 واحد.
في ريس يعني وكومبيتيشن في حته الديجيتال ترانسفورميشن والتكنولوجي دي رهيبه. واحنا يعني بنحاول ان احنا نخلق بيئه معينه في مصر تسمح بده، زي ما هند عملت من انا 30 كنت سنه. لسه هسالك، انتوا بتنافسوا مع الهند دلوقتي؟ بص الهند انا افتكرت زي ما هند عملت، انت افتكرت واحد اسمها هند قلت هم دخلوا في حوارات برايفت قوي ولا ايه؟ انا اعرفه من زمان قوي. بس السقط كده والصحي على هند. بس انت ما قلتش الهند، انت قلت هند. ماشي اتفضل. لا بص الهند في حته تانية يعني كومبيرد للعالم كله. فهند فيرسز مصر دلوقتي لا، لسه الهند بعيده قوي. يعني انت عندك الشركات اللي في سان فرانسيسكو 25% من التوب سي اوز بتوعهم من الهند بقى عندها جابت التعليم بتاع التكنولوجي على البوبيليشن كلها على مش عارف ايه. فهم طبعا سابقنا مليون في المية. بس شركه قصاد شركه احنا احسن من شركات كتير قوي في الهند، واكيد في شركات في الهند احسن مننا. بس الفكره كلها اللي قصدي يعني انا ليه بتكلم على الهند، عشان هو مصر بقى نربط الكلام ده بالاي اي بالمش عارف ايه. بجد والله مش كلام برامج. احنا عشان ما نقعش هو لازم التكنولوجي دي من اول التعليم لحد الشغل لحد التنفيذ ده يبقى متربط مع بعضه، يبقى في ايكو سيستم للتكنولوجي عشان ما تفوتناش الويف اللي فاتتنا بتاعت الصناعه. يعني بتاع الصناعه لحقنا منها شويه حاجات، تكستايل، حديد، مش عارف ايه، بس ما لحقناش كل حاجه. يعني ما كانش عندنا صناعه عربيات. فلازم الويف بتاعت التكنولوجي دي لازم تاخد فرصتها، otherwise هتسمع في كل حاجه تانية. فاهم. فانت قصدك ان انت تحاول ان انت من اول الدراسه، من اول الشباب وهم لسه صغيرين، ان هو يكون في توعيه للحته كل دي. حاجه من الشباب من هم صغيرين في الجامعه، المديرين اللي في الشركات اللي شغالين دلوقتي يتعمل لهم تأهيل للديجيتال والتكنولوجي لو هم مش عارفين. يبقى في دعم للناس اللي بتتعلم او بتعلم الحاجات دي، يبقى في دعم للناس اللي بتصدر الحاجات دي. يعني يبقى في سيت اب انت ممكن تعمل من مصر مثلا بلد ناس كتير جدا بتحب تعيش فيها. طب ما انا بقول لك في فريلانسرز عايشين في اسبانيا وايطاليا ومش عارف ايه. انت ممكن تجيب الناس دول يعيشوا في الجونه، يعيشوا في الغردقه، يعيشوا في العلمين. في ايكو سيستمز رهيبه من ورا التكنولوجي، فيها opportunities رهيبه. يعني ده اللي احنا بنحاول نعمله على قدنا. بس يعني الموضوع فيه potential اكبر من كده بكتير. طب لو شاب دلوقتي لسه داخل عايز يخش في القصه اللي انت بتقولها دي، ان هو في الاخر يبقى حلمه ان هو عايز يشتغل مع كذا حد في العالم، او يبقى سهل ان هو ياخد حاجته وينقل هنا، او ينقل يروح يعيش في هنا في الجونه، او في بره مصر او في مصر، الطريق اللي انت شايفه المفروض يمشي ازاي؟ لازم يتعلم مبدئيا، يتعلم ايه بقى على حسب مش كمبيوتر ساينس الاول؟ انا اي حد يعني لو هو عنده قدره ان هو يدرس كمبيوتر ساينس، عنده قدره يعني قصدي دماغه تجيب كمبيوتر ساينس بيزد على ماث وكده. فلو هو حد حابب الدراسات دي definitely I recommend computer science، ان ده يعني التوب في when it comes to engineering والكلام ده. فلازم يدرس، لازم ان هو يشتغل في حتت، يحاول ياخد exposure، ويحاول ان هو يعني يشتغل عدد برضو projects وساعات وحاجات زي كده، عشان البيس بتاع الديفلوبمنت يعني اللي هو يتعلمه ده لو هو مش كل شهر بيتعلم حاجه جديده. فهو احنا برضو بنكمبيت مع العالم في الحته دي. يعني دي حاجه زي ما هو العالم مفتوح وفيه فرصه، بس انت يوم ما بتوفر نفسك لشركه في امريكا انت بتكمبيت مع العالم كله، مش بتكمبيت مع الناس اللي كانوا زمايلك في الفصل. فاهم قصدي؟ فبتكمبيت مع ليفل اوف ذكاء واحد خارج من ستانفورد، وليفل اوف ذكاء واحد يعني فاهم. فالكومبيتيشن از جلوبال. والحاجه برضو التانية اللي في مصر احنا عامه يعني في الناس في الهند وكده، هو او الهند او الصين او الموديلات دي، هو بيشتغل كانه في الجيش. يعني هو انا هشتغل يعني هعمل اللي اتقال لي، مش عارف. احنا في مصر هنا بنقعد نفكر ومش عاجبني ومش حاسس، طب هريح شويه. في دلع معين يعني. يعني طبعا مش كل الناس، احنا عندنا بجد ناس في التيم بتاعنا وفي شركات تانية، وعندنا ستارت ابس في مصر وحاجات اخدوا فاندنج كويس قوي، عندهم ماركت شير كبير قوي. بس بتكلم على يعني الجنرال، وده بشوفه لما بنطلع ننافس بره. لا لما بتقارن جنرال ورك اثيك بتاع مثلا مصر فيرسز ايسترن يوروب فيرسز الهند، كل واحد منهم مدرسه مختلفه. مصر مدرسه الكرياتيفيتي، هاو تو دو مور وذ ليس. في ناس تانيين مدارسهم اللي هو ايه، لا انا هحرق هارد ورك بس مفيش كرياتيفيتي ومفيش ذكاء، بس انا اكتر واحد هارد وركر. فاهم قصدي؟ طبعا انا هقول لك انا حاجه، انا اصلا حاجه من الحاجات اللي بعملها ان انا في شركات بره في امريكا بتبقى مثلا عايزه حد كاستمر سيرفيس مثلا لاتس علشان بيحبوا قوي المصريين في الشغلانه دي، علشان بيعرفوا ازاي يهزروا مع اي حد.
فلما بيجي يقارن مثلا ما بين اي حد في مصر مع ضد مثلا حد في الهند او حد في الفلبين، بيعملوا دايما يقول لك بس تصدق الولد لما بيعملوا انترفيوز كتير يرجعوا يقولوا لي بس المصري لذيذ كده، عارف ازاي يرغي، يعرف يهندل. رغم ان هو التانيين قطر. هو جاي مثلا بتقول له هتشتغل من 9 ل 5 بمواعيد مثلا، فاهم، امريكا 9 ل 5 بالثانيه هو قاعد. التاني ممكن بقى فاهم تلاقيه في النص راح يجيب بس حاجات من السوبر لا ماركت. انت بتبقى سامع اصلا لما بتبقى عايش في لندن مثلا بتعمل كاستمر سيرفيس، بتبقى سامع مدرسه المشاغبين في الخلفيه. والله العظيم. هلو انت مصري يلا. طب بقول لك انا عندي مشكله كده على فكره، والله العظيم. والله قلت له انت منين؟ انت قاعد فين؟ انا في عمارة العبور. بيبان يا مان. بيبقى في حاجات في الباك جراوند فظيعه يا مناه. تقورة الكوسه. ايه اكتر ابلكيشن عملتوها فخورين بيها، او اشهر حاجه عملتوها اللي هو كل الناس ممكن تبقى عارفه؟ بص احنا عملنا حاجات كتير. احنا بالنسبه لنا النورث ستار بتاعنا ده اللي هو عدد اليوزرز اللي احنا بيتخدموا عن طريق الابلكيشنز اللي احنا بنبنيها. فاحنا مثلا الحاجات اللي احنا بنبقى مبسوطين بيها قوي الحاجات اللي هي فيها كاستمر بيز كبير بيستعملها كذا مره في الاسبوع. فمثلا الاي كوميرس ابلكيشنز 50% مثلا منها لو بتستعمل اي كوميرس ابلكيشن في مصر في probability ان احنا نبقى احنا اللي عاملينه. فمثلا سعودي، هايبر وان، سبينيز، رايا، مش عارف ايه، كل الحاجات دي احنا عاملين جزء كبير منها. الحاجات اللي هي الابلكيشنز مثلا من الناس اللي بنحب نشتغل معاهم قوي بيفيت مثلا. بيفيت هم بيعملوا تريننج بس هم كل شويه بيعملوا كونسبتس كرييتيف ليها ديجيتال بلاتفورم، فيبتدي يعمل بوينتس بشكل معين ولويالتي وبادجز ومش عارف ايه، فيبتدي يجيميفاي الاكسبيرينس، يخلي الناس بدل ما كانت بتقع من التمرين تحافظ على التمرين مده اطول. يعني انت فاهم؟ وفعلا فرقت. احنا الحاجات دي احنا بنشتغل عليها بالارقام. يعني اتس يعني كوانتيفايبل. مش فاهم الابلكيشن شكلها حلو، يعني لازم الابلكيشن كده جايب شكلها حلو، بس عندك داتا واناليتكس وبتشوف بالظبط انت مثلا الريدمشنز قد ايه واعمل ايه عشان اعملها، وبتعمل اكسبيرمنتس وتجرب اكسبيرمنت دي جابت امبروف. لا انا دايما كان عندي حته مش عارف اذا كان في حته التمارين وكده، هل فعلا الحاجات اللي هي الابلكيشنز اللي هي جواها لويالتي وتكسب حاجات وبتاع، هل فعلا بتفرق ولا لا؟ يعني لو معموله صح بتفرق طبعا فعلا. في مثلا بروجكت احنا شغالين عليه مع فودافون بقى لنا 4-5 سنين، وبروجكت قوي جدا، الامباكت بتاعه رهيب، اسمه تعليمي ده يعني ايه ليرنينج بلاتفورم بيعلم بقى كل الناس اللي في المحافظات وفي الصعيد وفي مش عارف ايه وبتاع. ده امباكت بتاعه رهيب. يعني برضو هي الفكره كلها يعني ازاي تفكر ان انت يبقى عندك امباكت وتكبر في نفس الوقت. انت مش تعمل جمعيه خيريه وتشوف ازاي تحل المشاكل، بس انت عايز تكبر وعايز تعمل امباكت. فهي كل البروجكتس اللي هي بتعمل امباكت على تحسن اسلوب حياه الناس، تديلهم convenience، تديلهم access to better learning better health care. عملنا حاجات كتير related to health care بتساعد الناس مثلا يطلبوا اللي عندهم chronic diseases يطلبوا الادويه بتاعه السكر بشكل مستمر. مش عارف الحاجات دي هي من بره كده ممكن الناس تحس ان هو بروجكت وفلوس وبتاع، بس انت بجد لما بتفكر فيها لا، الحاجات دي خلت حياه بني ادم اسهل. يعني في بروجكتس كتير جدا احنا بنحبها يعني. بس وكلها فعلا زي ما انت بتقول، كل ما بتحس اما هو اي شغلانه اي حاجه انت خلقتها لما بتحس ان الناس كتير قوي بتستعملها، طبيعي ان هي بتحس ان هي والله ايه ده لا، بتحس مكافئتها كبيره. ولو في حاجه ناقصه بيتكلموا معاك ويقولوا لك يعني، فتبقى فيري ريواردنج. طيب هتعمل لنا الابلكيشن بقى؟ ما اعرفش تعمل لنا الابلكيشن. كان ده السؤال الاخير بالنسبه لي، يعني نقدر نستفاد منك بايه بالظبط يعني. ده الكورنر بتحط الزبون في الكورنر قبل ما يمشي اهو انت الكورنر اهو. يعني في البودكاست ولا في المطلق؟ لا في البودكاست يعني. في المطلق دي هنتكلم بعد. في المطلق دي ابلكيشن. بص البودكاست طبعا انتوا يعني غالبا انتوا مركزين في البودكاست، فاكيد انتوا عندكم فيزيبيليتي احسن مني. بس هي عامه الديجيتال تولز والحاجات دي is all about using data عشان تدرايف جروث وامباكت بشكل اكبر. فانا شايف مثلا شفت عندكم على البيج ان انتوا وصلتوا ل 200 مليون فيو على يوتيوب. ده رقم خرافي. الرقم ده بقى ايه اللي وراه؟ الفيوز دي منين؟ من انهي بلد؟ من انهي سن؟ عشان تستعمل ده بقى عشان توبتمايز الكونتنت بتاعك. ما هو انت دلوقتي بودكاست حلو وظريف ولطيف بتاع السنه الجايه تبقى عايز تعمل حاجه اقوى طبعا، عايز تعمل حاجه توصل للناس اكتر. فهتروح فين؟ يعني هتروح ريجنال ولا هتديب دايف في حته في سيكتور؟ you should do it based on data. دي حاجه احنا ممكن نساعدكم فيها. looking at analytics وتسات استراتيجي بتاعه البيزنس بتاعك. عايز تعمل بقى انت your own channels. انت دلوقتي
ودي برضو دايلاما زي ما قلت لكم من شويه. انت عندك يوتيوب شانل عليه 200 مليون فيو، لا قدر الله لا قدر الله حصل مشكله في اليوتيوب شانل دي، انت ما عندكش دايركت اكسس تو ذا كاستمر. يعني انت يوتيوب ده هو اللي مسؤول عن الديستريبيوشن. you need to create your own retail channel to the customer. هو ده بقى عشان كده كنت بقول لك عايزين ابلكيشن. نفكر بقى فيها هي ايه، يعني نقعد مع بعض في اوضه ونفكر الفلسفه بتاعتكم والفيجن اللي عايزين توصلوا لايه، لان الابلكيشن غالبا مش هتكوبي يوتيوب، يعني خلاص يوتيوب موجود، بس انت بقى بنيت كوميونتي بيسمع البودكاست بتاعك ده، وبقيت عندك زبون وعندك ناس بتحبك ومستنيه الحلقه او كده، هتعمل ايه بالكوميونتي بقى؟ هو ده السؤال بقى بال10 مليون دولار بتوع كريم. ابلكيشن لا بجد انا معايا لا دول اللي انت عايزه. لا انا عايز حاجات كتير. ابلكيشن عليها اللويال فانز، بتطلع منها تروح على كل الاكونتس، تطلع منها ريمايندرز للحلقات. أيوة. امتى الجيف اويز كلها ثرو الابلكيشن. ايوه حاجات اللي احنا بنقعد كوبون $500 ومش عارف ايه الجو ده، تعرفش تكسبه غير من جوه لو انت مسبسكرايب على الابلكيشن. والله كل ده صح. الكومنتس اللي احنا ساعات بنسال حد اسال لنا عايز تسال ايه للجاست، ما يبقاش غير من خلال الابلكيشن. لا احنا ممكن نعمل فلوس حلوه قوي قوي. كل ده سبونسرد باي روبوستا. روبوستا سبونسر ده لا نتكلم بره بقى. ايه ده نعمل كوفي بجد يا حسين، والله ميرسي يا حبيبي. والله انت راجل كباره. ما كانش لازم والله. انت قصدك على حسابهم. ايه ده انا فاكر هم يسبونسروا البودكاست كله. لا يعملوا بلاش. لا اكيد يا مان، معقول هيدفعك مش وانت اللي انت طالع عايزه. بيتكلم على استحاله. لا في يا جدع، لا برضو احنا في مصر في اخلاقيات معينه. ايوه لا في حاجات استاذن كده. انا بقى عشان انا شكلي هطلع مفلس. بص بقى حس، احنا اخر كل اسبوع بننزل سؤال كده على السوشيال ميديا، واللي بيجاوبوا صح بنعمل بينهم كده ايه تومبولا، وبنبعت له التيشيرت ممضيه منك. يا خبر، حاسس ان انا حسام حسن دلوقتي عندي تحت اللوجو. اي حته بقى زي ما انت عايز. طب السؤال هيبقى عن ايه؟ لا احنا هنشوف بقى بعد ما نتفرج على الحلقه كده. يعني هيبقى عن الاي اي وكده؟ هيبقى عن حاجه قلناها في الحلقه. بس نورتنا والله انا انبسطت جدا ايوه وافحمتنا. وطبعا اول ما الناس تشوف الابلكيشن نزلت هيفهموا ان ومش مجامله والله، بس البودكاست ده ألذ بودكاست، خفيف كده وظريف وفيري دايفرس، مره ممثل على مره دكتور على مره. حبيبي والله يا حسين، حبيبي يا حسين والله احنا ده شرف لينا يا ريس. شرف ليا. هو ناقصه بس حاجات بسيطه ابلكيشن مثلا، بتاع حاجات بسيطه كده يعني. خفيفه كده. بس خلاص احنا عرفنا، خلاص عرفنا هنعملها منين. نطلع لا ما نجيب يعني روبوت. لا والألذ حاجه ان ما فيهاش بادجت. ايوه لا بص لذيذ قوي الموضوع ده. ما ده بتوعكم اكيد واقفين على باب كتير. لا ومش في الحته دي مش هنبقى محتاجين يعني. بعدين خلاص إيلين هيشتري، مش قلنا إيلين هيشتري هيشيل لا ايلون ده قصته قصه ثانيه خالص، هيشيل شيله ثانيه خالص. يلا ميرسي يا حسن. ميرسي يا حبيبي. ثانك يو يا جماعه. بس هو السؤال فعلا الحقيقي هو بالعكس، هو ايه الشغلانات اللي اي اي مش هيريبليسها حقيقي بجد؟ يعني هو اغلبيه الشغلانات مع الوقت الاي اي ممكن يريبليسها، لان هو اي حاجه انت ممكن تعلمها لبني ادم وبني ادم يعملها، ما انت ممكن تعلمها للاي اي. لا اسمح لي. طب قول لي.